السلام عليكم، مرحبا بكم البنات في فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه يا رب العالمين. كيف العادة والعوايد البنات، راني في ليدل هذا اللي في سامختاندير. صراحة راه شفت صوالح شابين وكنت جاية نشري غير الخبز ونروح، قلت والله ندير لكم فيديو. شوفوا البنات، راه كاين هاد la machine، ها هي machine à café، راه دايرها كانت 25 ردها 17.89. شوفوا البنات، راه كاينه في ال noir وفي ال blanc، حط صوالح بزاف البنات. البنات راه حط هاد ال gril multi-usage، تنجمي ديري فيه les sandwichs، تشوي فيه شي لحم، شي خضره، كبده، كيف ما طلع لك لكل البنات. électrique البنات، ديرو 20 اورو. البنات حط هادو les cotons، ها هما راه دايرهم 1.99، 1.99. راح حط l'appareil هادي البنات، نوريها لكم، راح حطها 12، كانت 19.99 ردها 12.99. هاي البنات نوريها لكم، هاي البنات ثاني تقدروا ديروا فيها اي حاجة. شفتوا حط البنات هادي هكا، ما عرفتش شحال يديروا هادي تاع البانكيك، شابه صراحة. شوفوا البنات، كون نقول لكم شحال ما شحال le prix بالضبط هنايا انا باليش، دوك نشوف البنات. هذه البنات تاني حاطها هنايا، ما على باليش هذه الكبيرة ها هي، راكم نشوف لكم les prix البنات. هذه البنات هنايا راه حاطها كانت، شوفي هنايا 8، كانت 11.99 ردها 8.99. البنات هذه شناها البنات، هذه autocuiseur راه حطها تيفال البنات، حطها 50 اورو. هي البنات هذه نظن اللي شفناها هي نفسها، راه حطها البنات 50 اورو. هي وحده محلولة هنايا، هي اللي كانت محلولة غادي البنات. ها هي هذه تاع les crêpes، راه حطها 13 اورو. شوفوا البنات كيف صراحة مفيدة وعملية، هذه صغيرة وكل شيء فيها 5. قد ما ديري 5 حبات والاخرين ديروا la chaîne ولا كاين اكثر. ربي يحفظكم ان شاء الله. البنات هادو راه دايرهم هنايا 14 اورو. شوفوا البنات كشابين صوالح اللي ديال شري وما تخافي. شوفي هادي هنا البنات تقاشر هادو، تعرفي تلبسوا، شوفي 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 ما تلبسيش كاع البنطوفه البنات. 2.49 فيها زوج، كاين هكا وكاين في ال gris. حاطه les jeans هكا الصغار هادو تاع les enfants صغار، ماشي كاين هذا وكاين في ال bleu، حطوا 6 اورو البنات. هاهم اللي ديال البنات خطرات يجيب صوالح شابين بزاف. هادي البنات دايرهم 11 اورو هاد الصغار، وهاد الكبار هنايا قلنا 14 اورو، 12 اورو هادو البنات. فيها غير وحده، وفيها وحده. حاط البنات هادو les verres، هاهما شوفوا شابين، بصح ماشي زجاج، جاي كي بلاستيك je sais pas، المهم تخبطيه ما يتكسرش. شوفوا ديروا 4.99. شوفوا البنات فيه زوج، ها هو البنات كون نصيب 3، هو داير زوج البنات. شحال كاين؟ 3 نظن، 3. هذا غير هذا فيه زوج وهذا فيه 3 البنات. كاين هادو تاني راه دايرهم 17.89. هما البنات، لا غلطت البنات، هادو البنات راه دايرهم 6.99. ها هم شوفوا شابين البنات، 6.99 شابين البنات، ديريهم في ال four، ديري فيهم اي حاجة. ها هما البنات نوريها لكم. البنات جاب هادي هنايا بابيون تجيبها 8.79، مازال تولي حتى 6 اورو، مازال في ال début تاع ديسمبر. البنات اللي بيهودوا البلاد يدوها، هادي تولي 2.8 اورو في لوكلير. انا عام الاول تغلط شريتها بالغلا، كي جيت رايحة بعد نهار قبل ما نروح في ديسمبر في la fin، اما ولات دي وحده والزوجة gratuit. مالا البنات ما تغصبوش. البنات كاين هذا العصير هذا تاع ال carotte، روعه البنات، جربوا خطره وشوف هالكدا bio. هذا البنات دايرة 1.99، ذوق روعه. البنات الزيتون تاع ليدل تاني راه شباب، راه داير 1.19. ها هي شوفوا راه فيه 950 غرام، قريب كيلو، بصح فيه الماء لداخلكم عارفين. هاد ال sauce tomate البنات راه دايرو، شوفوا شباب هذا تنجمي ديري به les pâtes وكل شيء. شوف راه دايرو 1.89 البنات. تلقوا في هاد البلاصة اللي هنايا تلقوا فيها اشياء moins cher، وتلقوا فيها les offres flash، زعما شي حاجة. هنا البنات بغيت نصور لكم الشيكولا، بصح خاصكم تقروا، انايا ما نحبش الشيكولا بزاف، ما على باليش الحلال من الحرام، لازم تقروا البنات. المهم هما شوفوا طلة ضربوا البنات. هذه اللي تجي هكا تجي حلال ولا حرام؟ كيف تقروها؟ هاي خطرات ما تكونش مكتوبة بالفرنسي، بلغه واحدة اخرى، لازم تحطيها في وترجميها لكم البنات. راح حاط صوالح شابين صراحة. هاو تاني لقيت هنايا شتا قبيلة وحده رفدتها وحطتها ضينت غالية، كاين درتها غالية. هيا pâte de fruits مازال هذه معلباش على حطها، ما على باليش والله حاطها. هيا دايرها ربعة فاصل لا ال premier produit 8.89، الزوج 4.45. ها هو البنات. فيها بزاف البنات، فيها نظن شحال 30 حبه، 30 البنات. غنحطها غير هنايا. هذه البنات ها هي، هذه حنا نقولها الحلقوم، pâte de fruits، دايرها ب شحال قلنا؟ ها هي قلنا 5.99. ها هي البنات ثاني خاصكم تقروا، راكم عارفين. ها البنات ثاني، البنات هذا ثاني تاع الحسن، هذا تاع je sais pas، غير بنقرا راني غير تاع بغيت نعرف انا حلال ولا هذا تاع الاخر شو اسمه البانكيك، راه دايرو 0.99. هذا لا البنات هذا pancake mix البنات، هذا يديري به شو اسمه البانكيك ماشي الحسن، انا غشت الصورة عرفتها البنات. هذا دايرها ها هو البنات 0.99. فشوفوا تاني هاد الكوكيز ها هو دايرو 1.25. ها هو البنات الوليدات لل goûter ولا شباب. ها هو البنات تاني هذا، شوفوا حاط تاني هذا، هادي تصنعي بها الكيك تاني، راه دايرها البنات باش تقروا معايا. البنات هادي هكا راه دايرها يديرها 5.89 لما مانيش غالطه، واه نيشان 5.89 البنات هاهي. وصافي هذاك خاطينا. كاين الخبز هنايا دايرها 1.29. هذا داير تاني البنات papier toilette راه دايرو 3.54. شفتو البنات ها هو هذا هنا دايرو 6.99 الكبير. ها هو الثاني هنايا البنات. انايا شفت هاد ال manteau تشوفوا شابين، راه دايرهم 19 اورو، بصح كنت تشري ب Lidl Plus. تنقام لك ب l'application، تنقام لك 14 اورو. شوفوا البنات كي شباب شباب، وفيه بصح نظني تكملوا وفيه هنايا la ceinture راه qualité. شوفوا والله يا البنات غير qualité. شوفوا كي شباب، يعني في la doublure من تحت وكل شيء. البنات بالنسبة l'application خاصكم ديروها، خاطش علاش؟ مرات يحط des produits تمشي كي تحطي l'application ديريها غير بالتليفون، غير بال numéro التليفون تصنعيها. هذا تاني البنات كان دايروا 19، مع l'application حطوا 14 اورو. انا شريت واحد كي هذا، على بالي قلت لكم جا في اللبسه شباب، حتى la couleur تاعها شابه صراحه. بصح هذا ما لقيتش. شوف هذا عجبني، بصح ما لقيتش. نستعمله الخدمة الصباح كي نروح نخدم. لكم عارفين البنات، تبغي شي حاجة تدفيك، حاجة تاع كل يوم. البنات هذا دايروا 7 اورو. تلقاو شي صوالح صراحة الروعه. البنات كنا نهضروا على l'application، il faut ديروها، خاطش علاش؟ مع l'application تنقص لك 10% ولا الاول. مثلا تاخدي اي حاجة تاخديها ب6 اورو، مع l'application الزوجة تاخديها ب3 اورو. وتلقوا دائما في شي prix. دوك نوري لكم Lidl Plus، الاسعار العادية شحال ومع Lidl Plus شحال. ملي ديروها البنات راهي غير بالتليفون. انا اول مرة كاع درتها، رحت بنشري البطاطا لقيتها je sais pas 1 فاصل، وبعدها غادي في الاخرى 3. قلت لها علاش؟ قالت لي ما عندكش l'application. حطيت البطاطا على جهة واللي درت l'application tout de suite ب email جديد بالتليفون، même pas ما خداش مني 6 دقائق وشريت البطاطا ب1 فاصل. المهم ودروك كان يستعملها وتلمي les points. البنات هادو الاكسسوار، الناس اللي راهي دايرة الريجيم ودايره الدايت وتصنع في الجسم، 3.89. البنات دوك نوري لكم واحد الخبز راهم دايرين عليه promotion للناس اللي دير ريجيم، قاعد الشهر راهم دايرين عليه. البنات هادو les sacs هنايا راه دايرهم، les sacs à dos دايرهم 6.99. ها هما، شوفوا شابين البنات، هانيك كبير وكل شيء. وال sac تاني هذا، خاطش كاتبين sac و sac à dos، يعني هذا ولا هذا غير كيف كيف، ده نفس الاخر. البنات ها هي اللي ما على باليش شحال البنات شفتوا. المهم هاد l'étagère ها هي ديري فيها تحديد البنات، ديري فيه les fruits ولا ديري فيه les légumes احسن، خاطش les fruits تبغي تدخليهم الثلاج، راه البرد، نجمي تحطي فيه les fruits ولا légumes ولا مصنوع بالحديد، 11.99. البنات هذه l'appareil ما على باليش شحال دير، شابه للرجلين. وهادو الاكسسوار كاع وريتهم لكم. البنات هنايا تاني هذا اللي جيت بنقول لكم، هاني جينا فيها. صح الغوب، هاي الغوب البنات تشوفوا فيها هاد الغوب هاي. المهم هي 11.99، راكم تشوفوا moins cher avec Lidl Plus، ناقص 50% على deuxième produit. deuxième produit راح تاخدي 5.99. هاد الغوب البنات شوفوا شابه. حط تاني هادو الوليدات، حط هادو تاني البنات، حطهم 5.99. نوريهم لكم البنيات ولا الوليدات، الوليد زعما للولد ولا للبنت. حط شوفوها هما حطوا 5.99، ولا اذا عندك l'application راهي avec Lidl Plus يبيع لك 2.99. البنات راهي ما تطلقوش، لازم لكم تكون عندكم l'application. البنات تقاشر هنايا راه داير هما دوك اللي شناهم قبيلة تاع الرجال، هادو تاع النساء 2.49 نفس الشيء. les t-shirts هنايا راه دايرهم شابين، شوفوا من 12 حتى من 8 سنين حتى 14 عام دايرهم 4.99. هاد la marque البنات اسمها ولا شهية صح؟ شوفوا البنات هي اللي فيها les manteaux، فيها كل شيء. هذا البنات ها هي 5.99، هي une marque allemande. كيما الصوالح البنات هما تاني les t-shirts، شوفوا كشابين هادوك تاع الوليدات والبنيات، شوفوا يدفي صراحة. حاطين هادو هما، شوفوا يا حي حصلت انا هنا هادشي مساكن اللي خدموا في ليد الله يحسن عونهم. هاني كل البنات هذا كيشبع حاطينه 20 اورو. شوف هذه ال marque allemande. هذا التيشيرت الكبير هذا البنات، هذا راه 9.99 ثاني مع l'application، تشري الزوج ب4.99. دي ليك اختك ولا ليك ولا شي حد عزيز عليك. البنات، هاد البيجاما 5.99، هالكوك شابة. كاين هكذا، هادي ما عجبنيش من فيها هذا، بصح في ال bleu شابة. ها شوف شوفوك شابة، فيهم les tailles البنات، صح تاع البنيات صغار، 12، 14 عام، 8 سنين. هاليك البنات، الجين هوا دايرو 8 اورو. ها ثاني نفس la marque هذيك. بيجاما البنات ديرها ثاني هنا 8 اورو. شوفوا تاع البنيات الصغار، تلقاو صوالحهم هادو ثاني كلشي هنايا. شوفوا البنات، هاد ال chaussures de sécurité اس ان، الناس اللي يخدموا في البني ولا شي بلاصة هكا تحسوا بلي danger، هذا 25 اورو، ولا تاخذوه لشي حد. هالي كل البنات 25 اورو. ها صراحة شباب. هذه تاع la peinture البنات، هذه دايرها 16 اورو. شتيها كل خطره يحطها، بقات واحدة كل خطره يجيبها. شفتوا البنات هادي؟ البنات حط هادو les sacs تاني، sac à dos، شوفوا شابين pour enfants، فيهم كاع les motifs، دايرهم ب 6 اورو. حط ثاني شي décoration petit هنايا sept، هادي دايرها 10 اورو. شوفوا البنات، هادي ما على باليش le prix تاعها، تلقاو صوالح شابين. Bon البنات، هكا نكون جيت نهاية الفيديو، مشكورة بزاف، نلقاكم في موعد قريب ان شاء الله. الله يحفظكم، الله يعطيكم ما تمنوا، ما تنسوش like، ومع السلامة.